يا رب صل على النبي وسلم عليه، خلي دعايا ولهفتي ليه. بسم الله، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه اجمعين. امين امين امين. بحبكم في الله. اتمنى من الله عز وجل ان تكونوا بافضل حال جميعكم. بتمنى من الله عز وجل انكم تشتركوا في القناتين وتعجبكم الفيديوهات ازيد وازيد، وبحبكم في الله وبشكركم على دعوتكم الجميله، واتمنى اللايك بيشجعني ومزيد من النجاح والتقدم والتواصل مع بعض باذن الله. معانا فيديوهات كتيره ومعانا حاجات كتيره ومعانا حب وود مع بعض والبعض ان شاء الله باذن الله. ندخل على فيديو جديد وفيديو للطيور وفيديو منتظر وفيديو هيعالج بعض المشاكل او الاسئله اللي اتسالت عليها. الكركم مفيد جدا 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 جدا، مليون جدا لوظائف الكبد سواء بقى الانسان او طيور. احنا اتفقنا خلاص، يعني هو سبحان الملك سبحان من قال فلينظر الانسان الى طعامه وشرابه. يعني زي كده ما بنقوله غذائي دوائي، زي ما كده بنقوله اكلاتك في وصفتك، زي ما بنقول اي حاجه هي الوصفه اللي هتحدد، والوقايه طبعا خير من العلاج وكل حاجه. طيب بالنسبه لحبيباتي اللي بيشتكوا من الروشه، طبعا الروشه والتهاب الاعصاب ده عباره عن تجلط في الدم، لان ده سؤال اتسالت عليه كتير وحالات بقت تنتشر واحنا لسه اصلا في بدايه الصيف، فما بال بقى لما ندخل. فخلينا نعمل كده وقايه وقبل ما نعالج وحاجات من دي. اولا الكركم بينقي الدم جدا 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 جدا. طبعا ينقي الدم معناها عدم تجلط الدم، تمام؟ يعني اصل مش معقول دم نقي هيتجلط، لا، حتى الدم لما يتجلط بتحسيه لونه، بتشوفيه لونه ازرق كده او يعني مدي على سواد او الكلام ده، لا ده بقى ينقيه يخليه كده سبحان الله. طبعا بينقيه من السموم وبينقي حتى لونه وكل حاجه، مفيد جدا. طيب مفيد للكبد جدا جدا. لما تمسكي كده كبدة الفرخة بعد الذبح او البطة او ايا كان، انت هتشوفيها، هتشوفي اللون البنك بتاعها، اللون البنك اللي هو ده يعني بيبقى حلو كده وكويس، زي ما شفتوا معايا ما شاء الله في الفراخ بتاعتي لما جيت نضفتها والكلام ده قدامكم. بتشوفي اللون ده بيبقى عبارة عن ان الحاجة دي متغذية صح، الحاجة دي مش داخلها سموم، الحاجة دي حتى العلف والاثار الجانبيه والسايد افكت وكل حاجه مش مأثره فيه بفضل الله. انت بتدي يعني حتى لو العلف محتاج مضاد للسموم، انا ما بديش مضاد للسموم، بس بدي كل حاجه مضاد للسموم، من ضمنها الاعشاب زي ما قلنا بحورها واسعه جدا، مفيده جدا جدا جدا، ما بتأذيش ابدا. الكركم مضاد للسموم، مضاد للبكتيريا، مضاد للفيروسات، بينقي المعدة تماما، بينقي الدم، مطهر، فيلاجيل طبيعي مليون في المية، بيقوي قوي، بيعمل على تركيز والاعصاب، مفيد قوي قوي قوي، فبالتالي ما بيعملش التهاب الاعصاب، بيمنع التهاب الاعصاب والتجلط والروشه. طب الروشه دي اسبابها ايه؟ الروشه دي اولا عشان علاجها او نعرف اسبابها الاول، لان في واحده قالت لي انا لسه جايبه مش عارف بط والكلام ده، ولقيته يعني حالا لسه جايبه من السوق والكلام، لقيته ايه دماغه بتلف والكلام ده بيبقى التهاب الاعصاب، اعصابه مش كويسه، التغذيه نفسها مش كويسه، الجو مفهوش شمس، لازم تشمسيه، لازم بمشرط كده، مشرط نظيف ومتعقم، هتيجي على دماغه او الحته المتجلط فيها، حتى لو في رجليه، يعني رجلين البطه بتبقى كده الجلده دي بينها بقى بين الجلده دي، وتيجي ايه شقاه كده، وتتكي على شويه، هتطلع شويه دم، ما تخافيش، هو هتطلع بس الدم الفاسد، زي كانك بتعملي الانسان حجامه بالظبط بالظبط، سبحان الله يعني. والنبي صلى الله عليه وسلم طبعا موصي بالحجامه، وهي علاج نبوي طبي مليون في المية، جميل جدا جدا جدا. انا عن نفسي بعملها، يعني ماشيه عليها بفضل الله شهري، فجميله جدا. فهو تجلط الدم ده هنعالجه بالمشرط زي ما قلنا كعلاج. الوقايه بقى ده الوقايه الكركم من ضمن الاشياء. لو عملتي وصفه كل يوم انت الكسبانه، يعني مش لازم في حد يقول لي طب اعملي لنا جدول، لا هي مش مساله جدول، انا مش ماشيه بجدول، بس مثلا بعمل يوم كركم، يوم قرفه، يوم كذا، يوم قشر الرمان، يوم حلبة على العسل، يوم حاجات من دي، بحيث ان انت بتدخلي كل الفوائد للطيور عندك،
وبتستقبليها وقت الذبح والاكل بافضل استقبال، بتلاقيها جميله جدا. وعن تجربه انتوا ما شاء الله جربتوا ودعيتولي بفضل الله. فالكركم كالعاده هنعمله، انا طبعا بسخن ميه على البوتاجاز، هعمله كده. دول عباره عن معلقتين لزجاجه ميه، ماشي؟ يعني لكل لتر ميه معلقه، عشان حبيبتي اللي قالت لي اكتبي لي لا اله الا الله اسمها المقادير يعني في صندوق الوصف، فاهوت عينيا. انا بقول وهكتب لك عيوني حاضر، ما يهمكوش اي حد معاه باقه، ما يهموش اي حاجه. بعد كده هكتب كل حاجه ان شاء الله في صندوق الوصف، ماشي تمام. الميه بس تسخن ونحطه سوا. حبايب قلبي اهوت ادي الميه، بسم الله، وادي الكركم. نقلب بسم الله. بصوا اصلا اللون، بس يفضل طبعا انت تجيبي كركم من عطار نضيف، لان فيه بيطحنوا الحلبه واسمها ايه دي، ويصفوها ينخلوها يعني، وتبقى بس تدي لون. بس هي حتى لو الحلبه المطحونه لا فايده يعني، بس ايه احنا بنتكلم كحاجات علاجيه، يفضل الدقه في الاداء. في الحاله دي بقى انا عامله ايه؟ انا حبايب قلبي مقطعه ليمونتين هنا، ماشي؟ يتفاعل بس الكركم مع الميه السخنه، وهاجي اعصرهم كده وحاطه القشر عادي في الميه، تمام؟ طب ليه الليمون هيتاكسد مع الكركم، هيديكي نتيجه افضل. لو في طبعا الليمون معقم ما فيهوش اي اختلاف، ما فيش اي اختلاف عليه. الليمون بينقي الدم ازيد، الليمون بيدي سبحان الله مناعه جامده جدا جدا جدا، رافع مناعه، مقوي مناعه حلوه قوي. وزي ما قلنا الاجانب بيقولوا العرب كيف يمرضون وعندهم الثوم والليمون، يبقى الثوم ليمون اعشاب بفضل الله. هم اصلا بيدرسوا الحاجات النبويه في الوقت ده وبيلاقوها كويسه قوي وبيعملوا منها العلاج. فاحنا عوده للطبيعه، عوده للطب النبوي، عوده لكل حاجه وصلنا عليها النبي صلى الله عليه وسلم. هو خلاص اتفاعل كده، هبدا احطه عليه اهو يا حبايب قلبي. وادي القشره اللي باقيه خلاص كده يبرد، وان شاء الله اوطي عليه شويه ويبرد وندخل له. حبايب قلبي اهوت شايفين اللون طبعا، ولكم من الوانكم نصيبا. الالوان بتدخل في الجسم وبتكون كل حاجه وبتعالج كل حاجه. نحط لهم بقى، ومفيد جدا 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 لتنظيف الحويصله، لان ده سؤال انا سالت عليه ومعلش نسيت اقوله. تنظيف الحويصله برده من ده، لانه طبعا كل ده بياخد من الدم، تنظيف الدم وكل حاجه. الكركم بسم الله ما شاء الله مفيد جدا جدا لابعد مدى اهو يا حبايب قلبي. تمام كده كل حاجه قدامكم اهوت. وادي الحمام بسم الله، بس معلش هو خاف مني خاف وطار بقى وحاجات من دي اهوت. وادي الميه في البول اهوت، شايفين اللون. والكركم مفيد جدا جدا جدا. بالنسبه للسؤال اللي سالني حبيبتي اللي قالت لي لا اله الا الله، البطه اللي عندها يعني، هي طبعا ما قالتليش كساح، بس عندها نايمه كده على جنبها ورجلها بتوجعها وحاجات من دي، ده كساح. يا اما زيت كبد الحوت، يا اما زيت السمك والصدف. الصدف طبعا هما كده عندهم نقص كالسيوم، عندهم كده مفيش شمس بتدخل لهم. اللمبه مش هتغني عن الشمس. اللمبه دي مش صيف شتاء، مش ليل نهار خالص. اللمبه دي في توقيت بالليل بس عشان يشوفوا ياكلوا، مش اكتر ولا اقل من كده. بس عوضا عن الشمس مفيش حاجه تعوض عن الشمس، عوضا عن التهويه والنظافه والكلام ده مفيش خالص. انت هتمسكي بقى البطه دي، انت تاكليها شويه بشويه، لانها طبعا كل ما تقف كده تخس. يعني مبدا الطير جاريني ولا تغديني، عايز ينطلق، عايز يمشي يمين شمال وهكذا. فانت هتمسكي يا حبيبه قلبي تاكليها لحد ما تشد حيلها كده ان شاء الله. عايزه تديها حقن كالسيوم مفيش مشاكل، اتسوكيه، بس انا ما انصحش بيها يعني. مش مستاهله بطه والكلام ده وتوديها للبطر ويا عالم اصلا تعيش ولا كده، ربنا يبارك لك فيهم اولا يعني. بس دي حاجه. تاني حاجه انت ممكن تعملي كل حاجه في البيت وانت موجوده، وانت تعالجي الحاجه بنفسك. هاتي بس الزيوت دي، زيت كبد الحوت او زيت السمك، وهاتي الصدف خليه متواجد عندك دايما في البيت، واعملي الحاجات دي بفضل الله هتلاقي استفاده. الشمس التهويه لازم لازم لازم، نظافه المكان. خلاص كده بحبكم في الله، اتمنى ان شاء الله ان توصل فيديوهات جديده وجميله زيكم. والسلام عليكم، في امان الله، احلى واغلى اخوات في الدنيا. يا رب صل على النبي وسلم عليه، خلي دعايا ولهفتي